هل تقرأ الكثير من الكتب من أجل الدراسة والعمل؟ إن كنت من هؤلاء فإنك تعرف أنك حين تقرأ فإن عينيك تقفز كل مرة إلى بداية النص، ويصعب عليك أن تتذكر ما قرأته، فيأتيك النوم والملل، وفي بعض الأحيان تتيه أفكارك وتفتقد التركيز فتنسى ما قد طالعته من قبل. وفي بعض الأحيان وبدون وعي فإنك تربط أفكارا مع الكلمات التي تقرأها بينما تستمر في القراءة، فلا تعي بتاتا ما قد قرأته. وأحيانا تقرأ صفحة كاملة وعندما تنتهي من ذلك تجد نفسك لا تتذكر شيئا، ويتحتم عليك إعادة القراءة لاستيعاب ما قد قرأته. والسبب في ذلك يرجع إلى كونك تتلو الكلمات جهرا في رأسك ووعيك، مما يعني أنك غير قادر على القراءة أسرع من سرعة الكلام، وهذا جد بطيء لدماغك، وبهذا فإن دماغك يأتيه النوم. طرق القراءة هذه جد مملة، لأنك أثناء القراءة تقفز إلى الوراء فتشعر بالملل. القراءة تتم ببطء ودماغك ينام، ونظرا لعدم التركيز فإنك تبدأ في التفكير في أشياء لا صلة لها بالموضوع. وهناك ذاك الصوت الناقد في رأسك الذي يستمر في إزعاجك ويجعل الأمر أكثر سوءا، وكونك خائفا أن تفوت المعلومات لأنك على أي حال تدرك أنك لا تتذكر جيدا. إذن كيف تتعلم وكيف تتم عملية القراءة؟ يبدأ هذا في ذاكرة العمل في دماغنا التي تتحداها كمية من المعلومات الواردة إلينا والتي يجب التعامل معها. وذاكرة العمل هذه لديها قدرة محدودة فيما يخص التركيز والاستمرارية في التركيز. وإذا كنت تقرأ على الطريقة القديمة فإنك تستكثر من استعمال قدرات ذاكرة العمل، وحين تقرأ تشاهد حروفا ورموزا، وهذه الحروف والرموز تصل إلى عقلك، وعقلك يقوم بربط هذه الرموز مع أصوات، وهذه الأصوات تعطي معنى للكلمة. وهكذا تعلمت في المدرسة. وهل هذا التفات؟ كلا ولا بأس إن أردت أن تقرأ رواية لطيفة على ذلك. هناك طريقة مختلفة، القراءة الذكية. بالقراءة الذكية تستطيع بسرعة مذهلة أن تتذكر أكثر وتقرأ أسرع بكثير وبطريقة أسهل، لأنك سوف تتعلم القراءة بطريقة مرئية بسرعة تتحدى منطقك الحالي. ومنذ 1992 شاركت العديد من المدارس والشركات والمؤسسات الحكومية والآباء والأمهات والأطفال تابعوا هذه الدورة الدراسية. لماذا؟ لأنه بإمكانهم أن يتحصلوا على معلومات مفصلة لاستعمالها في عملهم أو للحصول على نقط جيدة في الامتحانات. السؤال الذي يطرح نفسه: كيف يتم القراءة والدراسة بالطريقة الذكية؟ بالطريقة الذكية سترى الكلمة وتتعرف مباشرة على المعنى، وستتخطى خطوة إعطاء المعاني للكلمات بالأصوات التي تسمعها في ذهنك. وحين ترى كلمة فإنك تتعرف فورا على معناها بدون تفكير مسبق، وعندما ترى كلمة فإنك تتعرف مباشرة على معناها. هذا مسار أقصر مما تعودته بكثير. دماغنا تكون قاموسا مرئيا. القراءة كذلك هي التعرف على الكلمات التي تراها، وهي التي تشكل الجملة. وقراءة جملة واحدة عملية سهلة جدا لعقلك إن كنت تعرف كيفية القيام بذلك. وهذا ما يجعل القراءة الذكية منهجية فريدة من نوعها. بالقراءة الذكية تتعلم أن تقرأ ببصرك المحيطي، وهذا يعني أنك تتمكن من استيعاب كلمات أكثر مما تعودت عليه، لأنك تقرأ في عرض النص، وبالتالي تقرأ جملة بعد جملة ببصرك المحيطي. القراءة عرضا تمكنك أيضا من رؤية النص تحت الجملة التي تقرأها، وبصرك المحيطي يطور رؤيتك للجمل مما يجعلك تقرأ سطورا بأكملها. وفي الحقيقة فإنك أثناء القراءة تقوم بالعديد من الأشياء،
إنك تفكر وتحلل وتريد تذكر ما تقرأه، ومن ثم تلاحظ أنك غير مركز وأفكارك تتيه في مواضيع لا علاقة لها بالموضوع. الطريقة الذكية هي الحل. ستتعلم تقنيات تعطي لعقلك المجال للقراءة أسرع بتركيز أكثر واستيعاب أقوى بكثير. الطريقة الذكية مهارة بإمكانك تعلمها في يومين أو 3، وما هي 3 أيام إذا قمت بمقارنتها ببقية حياتك؟ أثناء هذه الدورة الدراسية ستتخلص من عاداتك القديمة والشك الذي يريبك، وبعد ذلك ستقوم بتطبيق استراتيجيات القراءة الذكية. ستسيطر على ذاك الصوت المزعج في رأسك الذي يؤثر على تركيزك أثناء القراءة. وفي آخر يوم من الدورة الدراسية سترسم خريطة ذهنية ل3 كتب ستقرأها على الطريقة الذكية. كتاب فيه 150 صفحة ستقرأه في 2 أو 3 من حيث أنك ستعلم أكثر مما تعلمه الآن. الآلاف من الناس سبق لهم أن تعلموا الطريقة الذكية في جميع أنحاء العالم، وبالتوفيق صدقوني هذه المهارة لن تكتسبها في يوم واحد. هذه المهارة تستوجب الممارسة، وبعد ذلك يمكنك تطبيقها في العمل والدراسة. إذا تمكنت من القراءة الذكية فإنك لن تفقد هذه المهارة وستستعملها طول حياتك. شارك في هذه الدورة الدراسية وكن قارئا ذكيا.